هذا الموقف حدث بعام 2022 لعجوز شكلها غريب ومرعب بتحاول اقتحام أحد البيوت في أمريكا. بيقولوا سكان البيت انه هاي المرة الثانية اللي بتحاول فيها الدخول على البيت، بس السؤال انت لو كنت مكانهم وشفت هاي العجوز عباب بيتك شو ردة فعلك؟